السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناتكم قناة مختصر التجربة مع حلقة جديدة من برنامج كبسولة وكلام نقوله. في هذا البرنامج نستهدف أكثر من 100 نوع من أنواع الكبسولات المتوافقة مع أجهزة نسبريسو أوريجينال، دولشي جوستو، وأكيد كبسولات فيرتو. ويلا ناخذكم في رحلة جديدة إلى عالم القهوة. كبسولات فيرتو بيانكو 40 أحد إصدارات إبداعات الباريستا من نيسبريسو. العبوة تحتوي على 10 كبسولات، وكل كبسولة تعطي 230 ملي بحجم ماج. نوع القهوة لبيانكو 40 هو أرابيكا، والتوليفة كولومبيا وكينيا. النكهة حادة ومع الحليب تتوازن وينتج طعم مثالي. تقييمي للطعم 9/10. الطعم مثالي مع الحليب. وإيش رأيكم في الكبسولات؟ شاركونا آراءكم في خانة التعليقات. والوعد كل أربعة الساعة 4:44 بتوقيت المملكة العربية السعودية. حتى ذلك الحين استودعكم الله.